اذا ما تطلع داخل ويانا على مصلحة. يلا زينب. مهدي، رغم ما احنا انفصلنا وكل من بطريق، بس انا بعدني احبك وما تتصور الفرحة اللي انا بيها هسه. تبو حبيبي، رغم انا احبك واعزك واحترمك، لهاي اللحظة انا احبك، يعني الله شاهد علي، اعزك معزة روح بروح، انت روح من الدنيا ترى. صدق يعني مهدي بعدك تحبني؟ هسه عوفك من هاي المواضيع، ابنك مشتاق لك ويريد يشوفك. تبو روحت انت، ترى ابنك والله العظيم مشتاق لموت، اللي هو ابن اكيد. يعني حتى لو طلقتك تبقين مريتي، حطي بالك ترى العلم، انا حتى مفكر ارجع، اي مفكر نرجع. صدق حبيبي؟ يعني حترجع له وترجع لابنك؟ وشنو اللي يثبت انه انت ما راجع ويا اختي على طمع؟ زينب، انت لا تتدخلين، هذا الشيء ما يخصك وانت بعدك صغيرة، ومهدي حتى لو مطلقني راح يرجع لي واني بعدني احبه. زينب، اتمنى ما تتدخلين، انت بعدك طفله وصغيرونه.